السلام عليكم، معاكم سيد محمد صوري في اخر اخبار نادي الزمالك والاهلي في ال 24 ساعه الاخيره. وقبل ما نبدا الاخبار الضرب نار بتاعنا، دوسوا على اللايك، اعمل اشتراك، اعمل جواز تنبيهات، نسخ الرابط وشير الفيديو. نبدا الخبر. اهتمامات تركيا بالتعاقد مع محمد هاني، والعرض الرسمي يصل الى النادي الاهلي خلال ايام. طبعا في انديه كبيره عايزه تروح، عايزه تتفاوض مع محمد هاني. بس ان شاء الله يعني ربنا يوفقه، زي ما تريزيجيه راح هو يروح ان شاء الله، يكون ياخد خبرات زي ما خد ده تريزيجيه. رسميا اهلي يقترب من ضم جزائري منصف باقرار من دينامو زغرب كرواتي. صفقة تقارب من 3 مليون دولار. اللاعب ده يا جدعان جامد قوي، ممكن اقول لك حصرياته، مش معاك معاه ولا لأ، بس ممكن يقابلني. اللاعب ده جامد قوي يا جدعان، بينط برجله، ما فيش دماغ، لا في رجل بس، ده ممكن ينط برجله. مش لا برجله. اكيد في رجل، يعني ما فيش دماغ، هو ما عندوش دماغ بقى، هو عنده الرجل بس. امام عاشور بيقول لك كده، تصريح من امام عاشور: اذا وصلني عرض مناسب في تحت شأن قبل الحصول على موافقة الأهلي، احترام النادي وتعاقد. بيقول لك يعني لو جه عرض، يعني اخلي النادي الاهلي يفاوض النادي قبل ما يفاوضوني انا. يعني ده احتراما، يعني ما جه قال لك انا عايز احترف، انا زملكاوي من صغري. ده انت راجل مش عارف الكلمه عيب. الخبر اللي بعد كده: مجلس إدارة نادي الزمالك برئاسة حسين لبيب عقد اجتماع غدا الأربعاء لنقاشة عدد الملفات، مما رأسها تحديدا موعد اجتماعات جماهير العمومية في خلفية الكورة. بيقول لك في مستثمر إماراتي هياخد استثمارات بنسبة 40%. يعني هيخش يغطي على الكل، هيستثمر في شغل الكورة بنسبة 40%، يعني هيخش يغطي على الكل. كل اللي شايف قدامه، هو يبقى 47% للمستثمرين و51 للنادي. هو بدأ يكون شايف قدامه كده اهو، فاهم هو كده اهو. يعني ايه، ما بالنسبة لي انت مفيش أحسن من، يقول لك بفوز سميح ساويرس، اللي هو يمسك البتاع يقول لك عايزين يعني ناس يعني فاهمة في الاستثمارات، عايزين سميح ساويرس، ده أقرب واحد نادي الزمالك حاليا. الخبر اللي بعد كده: جمال السلامي رسميا رفض عرض الزمالك وكرف لهم من الاخر كده، كرف لهم. قول قبل لما اقول لك ليه، احط لك الاشتراك الاول، حط لك. المهم كرف لهم ليه؟ يعني عشان العرض مش قد كده، ده جاي العرض يا اسطى من المنامه، البحرين. مين بقى المنامه؟ منامه بحرين. ثانيا جاله عروض من الجزيرة، أندية كبيرة في دوريات عربية ودول عربية ومنتخبات. لا، جاي له عروض جامدة جدا بالأمانة، بأمانة جاي له عروض جامدة جدا، فبالنسبة لي يروح، ميروحش ليه؟ وكمان جاله عرض البحرين، دي كفاية، بس عرض البحرين بيقول لك الخط ب100,000 دولار. نادي الزمالك كان يعرض عليه 85,000 دولار، ده أعلى حاجة. كمان في حاجة كمان بقول لك، اللي هو لو جيتزي، المرشح هو نادي الزمالك السويسري الإيطالي. هو حاليا اصلا مدرب حر فري. ثانيا هو الدفاعي بتاعه وحش، مساعد نجيب مشى. الدفاعي بتاعه وحش جدا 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 جدا، مش ما انصحش بيه. هجوميا قوي جدا، بس دفاعيا اوسخ اوسخ اوسخ. زي اسوريو، لا اسوريو كان احسن في الدفاع، كان صلابته الدفاعيه. ما كانش قوي دفاعيا، بس كان صلب دفاعيا اسوريو كمدرب مش كلاعب طبعا. فما ده مش انت ترجع اسوريو احسن من تجيب مدرب زي ده. لو رجع يعني، ده يدرب المكسيك، ده اتعمل تاريخ في المكسيك. المهم، الزمالك يحدد يوم 18 و19 يوليو الجاري لموعد خضوع لاعبي فريق القياسات البدنية والفحوص الطبية بأحد مستشفيات، عشان بس رجالة، أيوه كده أحسن، بأحد مستشفيات القاهرة المنت، موسم جديد. المهم يعني بيقول لك من الآخر كده، يعني نادي الزمالك عايز يعمل معسكر يوم 19، بس المدرب أظن مش هيجي، هو هيجي معتمد جاي يكون عارفاه، درب يا باشا. بس كده مش تحصل معجزة زي في الأول، لأ، مش تحصل معجزة يا باشا. تحصل معجزة، اسمع مني، احنا هناخد على قفانا حلقة، ممكن نبقى الرابع، بس ناخد كاس مصر، السوبر، دولة، كاس بطولة محلية، في خيرتنا عادي. الاتحاد الدولي الفيفا رفع قضية مستحقات نادي الزمالك المغربي متأخرة من صفقة صلاح الدين مصدق على قائمة النادي. طبعا النادي، قائمة النادي اللي هو السيستم يعني،
الحمد لله شالوها، ونادي الزمالك دفع 250,000 يورو اللي قلنا عليها يا جدعان من زمان. قلنا عليها من زمان، قلنا يجي من اول الناس قالت كده. هنا ابو ريده طلع بيان وقال يعني ودى يعني الاتحاد الكوره المصري اللي هو متسيبه. قال طلبت من الكاف في دراسه زياده عدد الفرق المصريه في بطوله. حط لايك. وسيتم عرض الامر على اداره الاتحاد الافريقي اجل اتخاذ قرار مناسب. طبعا انا بريده لما ازاي كان قعد 3 سنين ياخد تالت يخش كونفدراليه زي الكلب كده. ما ببصلوش كده اهو، ما عملوش كده حتى. ما النادي الاهلي هو النادي الاهلي نادي عالمي. بيروح الكلام ده. النادي الاهلي نادي عالمي. بيروح انتر كونتيننتال بقى كاس عالم للانديه في امريكا ومش عارف ايه وجماهير. بس برضه نادي كبير. ثانية يا رجالة، ثانية. بيقول لك محمد ابو تريكة اتمنى التأهل الأرجنتين ضد أسبانيا في النهائي بدل من إنجلترا. طبعا بعد ما نغمى الأرجنتينو تروح تلاعب الأسبانينو يكسبوا بالكأس العالمينو. ليه؟ ليه يا عم أبو تريكو؟ حط لك. ليه يا عم أبو تريكو؟ ده أنت راجل غريب صحيح. طبعا أبو تريكة له احترام كل حاجة، وقصده يعني اللي هو الارجنتين لو كسبت يبقى قطر بيمثلونا يا اسطى. يا اسطى ايه بيمثلها يا كابتن ابو تريكه. هو بعد كده من داخل نهائي الزمالك عبد المجيد يوسف اللي خدوه الكشف الطبي في البلغاري، والزمالك وافق على الرحيل. وقسما بالله ده كوبري ولا كوبري ستانلي اللي في اسكندريه من محل اولا، بس ده ولا كوبري ستانلي ولا كوبري ستانلي، ده مش كوبري ستانلي. احمد ستانلي ده لو كوبري ستانلي يكون اصعب من كده. يعني انت بوديه بلغاريا جاي له عروض، اقسم بالله كم مره كان جاي له عروض من الدوري الفرنسي والدوري التركي اكبر من كده، يعني تجاوز 6 مليون يورو. يا جدعان ما ينفعش الكلام ده برضه. صح ولا مش صح؟ حط لايك برضه، اشتراك لو عجبك القناه. اتحاد الكوره يوجه الشكر لاوسكار ريوزا الالماني او الانجليزي حاجه زي كده، ولجنة الحكام بأكملها على ما بذلها من جهود خلال الموسم الماضي مع تشكيل لجنة حكام جديدة لاحقا. وما هي لجنة الحكام المرشحة؟ سمير عثمان وياسر عبد الرؤوف وعصام عبد الفتاح اللي على البلاطة. كل احترام ليه طبعا، انا بهزر مفيش اي قرايه تجاوز. محلل شاطر كتحكيم فبيطلع مع الكابتن ابراهيم فهمي في التلفزيون دوت. ضمن الترشيحات الرئيسية لجنة الحكام، ولن يتم التعاقد مع خبير أجنبي طبعا اللي يفهم دماغ الحكم المصري مين؟ الخبير المصري. خليك كده مفتح يا باشا. حط لايك عشان ايه؟ تبقى فرحان معايا. انا زعلان طبعا من الناس دي، بس انت طبعا انت حاطط لايك واشتراك، انت مفرحني جدا جدا جدا. وخليك مع اخوك النسر، خد اخبار منه ببلاش بكل استمتاع. كمل الحلقة، حاطط لايك ده واشتراك ده قلبي. اما بيتفرج ويمشي ده كاريزما. عمل له كاريزما، اعمل له حط لايك بقى. طبعا هو اتشال بقرار رئاسي، متقولش ازاي. ارقام مصطفى بكرار قرر ازاله. حط لك. مباراة لعب 42 لعب 42 مباراة مع دينامو زغرب، 18 هدف 7 اسيستات. طبعا نهدى شوية كده ونقل. انت عارف الدوري الكرواتي دوري اوروبي معروف اللي هو بيطلع ناس كروات طبعا زي مودريتش، اي حاجة تيتش سنت مختار تيتش. المهم يعني اي حاجه بتطلع تيتش كده، انت عارف اللي هو لعيب جامد. مودريتش نزوفلوفيتش هو كان بيلعب في دوري زغرب، دينامو زغرب. والاهلي عايز 3 مليون دولار. عارف الاهلي لو دفع في لاعب، مش كل اللعيبه الاهلي بيدفع فيها جامده زي مصطفى الضوي كريستو. لسه فاكره اقسم بالله صفقه بتتخطى المليون ومتين الف دولار. لعيب جامد كل حاجه بس مخدش حقه. اللاعب ده جه الزمالك جامد جدا مع بنزيما. اللاعب ده كمان بيلعب شمال. خلي بالك انا اقول له حاجه اقسم بالله ما طايق نفسي. عامل فيديو لتاني مره. ده الفيديو تاني مره ليه؟ الصوت دوت مش بيسجل، واقسم بالله ما بيسجل. انا عايز فيديو ده فاهم انت تتفجر لايكات واشتراكات بقى بعد اذنكم بقى عشان انا متعصب دلوقتي. كمل الفيديو معايا. خالد الغندور اي حد بيقول ان فريقه
ده تصريح طبعا ياسين منصور، لا مش فاهم. انا بس موقع الاخبار مش فاهم. بس برضه يا جدعان 20% يتفرجوا مشتركين، لا ده 80% دول خلي بالك. ده انا اوصل اجيب 100,000 بسهوله. يا جدعان على الاقل يبقوا 50 50 40 60 49 51 برضه كده. 80 8 20. ما ينفعش. انت تتفرج، عجبتك القناه وفيديوهات وعجب الفيديو، حط لايك واشترك واستنى كل جديد يا باشا. اي حد بيقول ان فريقه هيكسب خد الغندور طبعا الدوري لمده 7 سنوات قدامه قادمه، وان مفيش فريق هيكسب بطولات الفريقي. تعرف ان على طول ان هذا الشخص ليس له علاقه بالرياضه او كره القدم المفهوم التنافسي او مستوى الاحتراف. يا باشا انا اقول لك عواد طبعا ياسين منصور قال كده، بس انا اقول لك حاجه كده. اخر 6 سنين خد الدوري الزمالك الاهلي حلو. اول موسمين هو موسم 21 خدت في الدوري الموسم اللي خدت في الدوري، انت خدت على 3 مواسم. الموسم الاخير خدت في الدوري كده 3-3. شوف مين بقى اللي هيحسم البطوله ديت في الموسم السابع. وتعالى اتكلم، وانا حاسس ان افريقيا هياخدها مش عارف ليه. مع دوري ابطال افريقيا والكاس مصر انت قفلت اللعبه. بالنسبه للاهلاويه هعض فيكوا طبعا. اول اتحاد ما بين فريقين اسمه هيبقى انبي الشرقيه انبي. اللي هو نادي الشرقية الدخان اتحاد معادي انبي. الاتنين طبعا ناشئينهم كويسين جدا، دول لو عملوا ناشئين واتحدوا طبعا هيبقى ناشئين كويسين جدا مش بهرس. ايه يا راستي حط لايك عشان ناقص توجع. رئيس الوزراء يعقد اجتماعا مع الزمالك ووزير الأوقاف لحل أزمة أرض النادي بمتعب. طبعا كان في إيجارات متأخرة، لا وزارة الأوقاف هتشيله كده هو مرة واحدة. بس لا خلاص نادي الزمالك حل كل حاجة وإن شاء الله هيتحل. نقترب من الأهلي. بيقول لك الأهلي كده مش باين، لا أنت كده مش شايفني عشان أنا صار بحط لايك. نق- نقترب من التوصل لاتفاق مع برشلونة ليلعب مباراة كأس إخوان جمبر بدل طلع على هامش معسكر إعداد الفريق في أسبانيا. طبعا اللي نعرفه عن إخوان جمبر اللي هو بيتقلى في الزيت أو بيتسلق اللي هو جمبري. ده إخوان جمبر ده مش تقريبا اللي سمعته مؤسس نادي برشلونة. ده أولا. ثانيا بيلعب بس فرق أوروبية وفرق كبيرة معروفة حول العالم كله زي توتنهام الموسم قبل اللي فات. دايما كان في فرق أمريكي، لا بطولة تقيلة في مبلغ مادي. ده برشلونة بيعملها في الكامب نو. ماشي ماشي. خبر في الجول، شوقي غريب مرشح لمنصب مدير الفني للاتحاد المصري او مدرب المنتخب الاولمبي، ومنصب الاول الاقرب حتى الان. طبعا ما شافش فتره شوقي غريب فتره قويه جدا مع المنتخب المصري في الاولمبي في مصر هنا. طبعا الفريق الاول يعني مع زمالة في اورنج ما عملهاش فريق الكبار، عملها فريق واد 98 اللي هما ما عملوهاش الممتازين، لا يعملوها فريق 98 اللي هو الاولمبي. اظن الاولمبي. يعني بالنسبه لي هنكسبها معايا. يا والله افريقيا ديت بالذات في الاولمبي انت عايز بس مدرب فاهم الدنيا بيعرف يطور لاعبين وهتلاقي بص نكسبها ان شاء الله. الخبر اللي بعد كابتن الزمالك الفيفا يرفع قضية فرنسي بيرهيلي مساعد البلجيكي يانيك فيريرا استغفر الله من قائمة القضايا. الزمالك لا يتخلص عدد القضايا 7، كان 9 بقى 7. في قضية تانية اللي هي بتاعت الزمالك اتشالت هي كمان بقت 7. ورسميا الأهلي يعلن رحيل تريزيجيه بعد إنهاء التعاقد معاه. ربنا طبعا يوفقه وربنا يخليه النادي. وطبعا خلاص كده انتهت حلقتنا لغاية هنا. خليك رجولة معايا حط اشتراك عشان لازم اشتراك لازم يكون مهم. حط لايك عشان اللايك مهم بينشر الفيديو. انسخ الرابط اسمها ايه ده بينشر الفيديو برضه وانشر الفيديو في جروبات لا مهم. ادم معلش بارك ادم معلش روح صلي. بص صلاة الظهر تطبيق دمج والله فاضل ساعة اصلا الساعة دلوقتي كانت 12:06 فاضل ساعة روح صلي برضه يعني صلي الضحى تبقى في حفظ ربنا 4 ركعات.
يلا قبل ما عجبك الفيديو دوس على اللايك، عجبك القناه دوس اشتراك، دوس على زر الجنب هذا عشان يجيلك كل جديد. امسك الرابط شير الفيديو وسلام.